السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم، معاكم مس رندا حسن وطلاب الصف الأول الإعدادي. النهاردة احنا خلصنا مع بعض تحولات الطاقة، وعرفنا إن الطاقة يمكن أن تتحول من صورة إلى أخرى، وده يعتبر قانون بقاء الطاقة. عايزين نعرف مع بعض، وكل واحد فيكم يقول لي تطبيق تكنولوجي في تحولات الطاقة، يعني ياخد طاقة إيه ويطلع طاقة إيه من وإلى. نبتدي، كل واحد عايزاه يتخيل نفسه تطبيق تكنولوجي، غسالة، تلاجة، مصباح كهربي، أي حاجة من الحاجات دي. يلا نبتدي، يلا يا سيد. مصباح كهربي يحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة ضوئية حرارية. برافو عليك. مصباح الكهربي يحول الطاقة الكهربية لطاقة ضوئية وحرارية. هي أحمد. حول التلفون حول الطاقة الكهربائية إلى طاقة صوتية أو ضوئية. برافو عليك يا أحمد. الخلايا الشمسية يحول الطاقة الشمسية إلى طاقة كهربائية. برافو عليك. خلايا الشمسية يحول الطاقة الشمسية اللي هي الضوئية لطاقة كهربية. هي أحمد. المفاعل ده الطاقة النووية إلى طاقة كهربائية. برافو عليك. ها يلا يا أدهم. الغسالة الكهربائية تحول الطاقة الكهربائية إلى حركية. برافو عليك. أحمد. الراديو كاسيت يحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة صوتية. برافو عليك. المروحة الكهربائية تحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة حركية. برافو عليك. يلا يا أدهم. الثلاجة تحول الطاقة الكهربائية إلى حركة حرارية. طاقة كهربية لطاقة حرارية. برافو عليك. يلا. الدينامو يحول الطاقة الحرارية إلى كهربائية. برافو عليك. يلا يا إياد. المدفأة الكهربائية تحول الطاقة الإيه؟ ما سمعتش. المدفأة الكهربائية المدفأة الكهربية. تحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة حرارية. برافو عليك. التكييف الكهربائي يحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة حرارية. جدع. يلا يا أمير. التلفزيون. التلفزيون. تحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة ضوئية وصوتية. برافو عليك. المروحة تحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة حركية. برافو عليك. أدهم. التلفزيون يحول الطاقة الإيه؟ التلفزيون. التلفزيون. يحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة صوتية ضوئية. برافو عليك. السخان الكهربائي يحول الطاقة الكهربائية إلى حرارية. برافو عليك. ها الخلايا الشمسية يحول الطاقة الشمسية إلى الطاقة الكهربائية. برافو عليك. ها هنا مين تاني؟ يلا. المدفأة الكهربائية. الإيه؟ المدفأة الكهربية. تحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة حرارية. برافو عليك. ها يلا يا أحمد. المصباح الكهربائي يحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة حركية وضوئية. اللي هو الإيه؟ المصباح الكهربائي. المصباح الكهربي. قولها تاني. المصباح الكهربائي يحول الطاقة من الكهربائية إلى الطاقة الضوئية أو الحرارية. ضوئية وحرارية. برافو عليك. الغسالة تحول الطاقة إلى كهربائية إلى حركية. تحول الطاقة من طاقة كهربية إلى طاقة حركية. ماكينة الخياطة تحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة حركية. برافو عليك. ماكينة الحياكة تحول الطاقة الكهربية إلى طاقة حركية. ها يلا يا أحمد. الجرس الكهربائي يحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة صوتية. صوتية. برافو عليك. ها المدفأة تحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة حرارية. حرارية. بس لازم أحدد، وقال المدفأة لازم أقول مدفأة كهربية أو مدفأة الفحم. طيب مدفأة الكهربية تحول الطاقة الكهربية إلى طاقة حرارية. طب مدفأة الفحم تحول طاقة إلى طاقة إيه؟ هي إيه؟ تحول الطاقة الكيميائية إلى طاقة حرارية. برافو عليك. برافو عليك. لأن احنا قلنا إيه؟ قلنا الوقود والغذاء وبطارية السيارة بيختزلوا طاقة إيه؟ كيميائية. وطبعا الفحم يعتبر وقود فيخزن طاقة كيميائية. تتحول داخل المدفأة الكهربائية إلى طاقة إيه؟ حرارية. حاجة كمان يلا يا أدهم. المروحة. ها كهربائية وطاقة حركية. حركية. تمام برافو عليك. التكييف يحول الطاقة الكهربائية. قلنا التكييف. تمام يحول طاقة إيه؟ الطاقة الكهربائية إلى طاقة حرارية. طيب بصوا يا شباب، احنا عايزين نقول حاجة ما اتقالتش، فمش عايزين نكرر. اللي عارف جهاز ما قلناهوش يقول. هي السيارة حول الطاقة. السيارة. عندي كذا حاجة في السيارة، اختار. حول الطاقة الكيميائية إلى طاقة إلى طاقة حرارية. في ايه؟ في ايه في السيارة؟ في الاحتراق الوقود داخل السيارة يحول الطاقة الكيميائية إلى طاقة حرارية ثم إلى طاقة ميكانيكية. ميكانيكية تعمل على تحريك السيارة. الدينامو يا أحمد داخل السيارة، قوم تحول طاقة ايه؟ طاقة حركية، طاقة كهربائية. كهربائية. ايه يا أحمد اللي داخل السيارة ياخد الكهرباء دي؟ راديو كاسيت راديو كاست يعمل ايه؟ يحول الطاقة الحركية إلى طاقة كهربائية. حركية يعني اتحرك يا احمد. هياخد طاقة كهربيه يحولها طاقة ايه؟ صوتية و بس صوتية. كاسيت راديو، كاسيت الراديو. يبقى الراديو كاسيت يحول الطاقة الكهربيه طاقة صوتية. عندي ايه كمان في السيارة ياخد الكهرباء؟ المصباح الكهربي يحول برافو عليك. مصابيح السيارة. ها. يحول الطاقة الحرارية إلى الطاقة الكهربائية إلى طاقة ضوئية. برافو عليك، يحول الطاقة الكهربائية لطاقة ضوئية وحرارية. عندي حاجة كمان في السيارة هي أدهم. التكييف حول التكييف. ها. حول الطاقة الكهربائية لطاقة حرارية. برافو عليك، طاقة كهربائية طاقة حرارية. ايه كمان في السيارة يا أحمد؟ الخلاط. عايز تقول الخلاط؟ قول الخلاط. ها ها. الكهربائية إلى طاقة حركية. برافو عليك، الخلاط يحول طاقة كهربية إلى طاقة ايه؟ حركية. في أي سؤال تاني؟ هي الطاقة الضوئية تتحول إلى طاقة، المصباح الكهربي يتحول الطاقة الضوئية إلى طاقة ضوئية. المصباح الكهربي يحول الطاقة الكهربية إلى طاقة ضوئية وحرارية. طيب العمود الكهربي البسيط يا أحمد يحول ايه؟ يحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة، يحول الطاقة الميكانيكية إلى طاقة كهربائية. طاقة كيميائية إلى طاقة إيه؟ كهربية. العمود الكهربي البسيط يحول الطاقة الكيميائية إلى طاقة كهربية. طب قول لي يا أحمد. ها. الدينامو يحول الدينامو. برافو عليك. يحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة حركية. العكس. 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 الدينامو يحول الطاقة الإيه؟ حركية إلى طاقة كهربية. ها. سخان الشمس يحول الطاقة الكهربائية، قصدي الطاقة الشمسية إلى الطاقة الحرارية. برافو عليك. السخان الشمسي يحول الطاقة الشمسية اللي هي الطاقة الضوئية إلى طاقة إيه؟ حرارية. هي يا أحمد عايز إيه؟ تحول الطاقة الكهربائية مين؟ إلى طاقة قول- ما سمعتش. الطاقة بتاعت الأنوار بتاعت الكهربائية تحول الطاقة مصابيح السيار. ها. تحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة ضوئية وحرارية. ها يا أحمد. الألواح الشمسية تحول الطاقة الإيه؟ الألواح الشمسية الألواح الشمسية اللي هي الخلايا الشمسية. تحول الطاقة الشمسية إلى طاقة كهربائية. برافو عليك، يحول الطاقة الشمسية لطاقة كهربائية. البوتاجاز الكهربائي بوتاجاز كهربي يحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة حرارية. حرارية. طب لو موقد غازي؟ يحول الطاقة الكيميائية إلى طاقة حرارية. برافو عليك، جدع. برافو عليك يا أحمد، ممتاز. ها. البندول البسيط يحول الطاقة طاقة الوضع إلى طاقة حرارية. برافو عليك، بندول بسيط يتم تبادل طاقتي الوضع والحركة. برافو عليك. ها إيه موقد كمان؟ البترول يحول الطاقة الكيميائية إلى طاقة حرارية. برافو عليك. خلاص كده تمام، كده عرفنا تحولات الطاقة في تطبيقات التكنولوجية. عايزة في الآخر بقى مين يقول لي قانون بقاء الطاقة؟ قانون هي أحمد. الطاقة التي لا الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من العدم، ولكن ولا تتحول من صورة إلى صورة أخرى. برافو عليك. الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من العدم، ولكن يمكن أن تتحول من صورة إلى أخرى، ودي قانون بقاء الطاقة. شكرا ليكم كلكم، ونشجع بعض ونعمل لنفسنا سباعية. ابتدي. شكرا ليكم، شكرا ليكم.